والحكام حاذقون وطلاب العزة أحييكم بتحية الإسلام وأرحبكم ترحيبا كثيرا. في البداية نشكر الله تبارك وتعالى الذي وفقنا أن نجلس في هذه الحفلة المباركة ونستمع للخطباء المجاهدين الذين يجاهدون في سبيل الله إلى أعداء دين الله. إني كنت بين أيديكم لأخطب خطبة نارية حول الموضوع وهو أهمية الجهاد وفضيلة في الإسلام. سأحاول أن ألقي أمامكم نبذة من الموضوع المعين بتوفيق الملك العزيز الرحمن. يا أيها الإخوان الكرام، الجهاد لغة أصله الجهد وهو المشقة، واصطلاحا الجهاد بذل الجهد والطاقة إلى كلمة الله. أيها الإخوان الكرام، الجهاد في سبيل الله عز وجل فائدة الحية له من الآثار الدنيوية والأخروية الكثير. ففي الجهاد تصون الأبطال والكرامات ويحفظ المسلمون من شر الأعداء ويرفع رياء الدين وينتصر المستضعفون. وبما أن للجهاد هذه الآثار حث القرآن الكريم في الكثير من آيات عليه. يقول الله تعالى في محكم آياته: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. حيث قال الله تعالى أنك حسن فلاح الجهاد وفضل الله تعالى لخاصة أوليائه وهو در الله الحسينة وجنته الوثيقة، فمن تركه ابتدى عنه صاب الله على رد الله وشمله البلاء. حيث قال النبي الأمين في قوله المبين عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله عذاب الذلة. أيها الإخوان الكرام، إن صار الذي يدعه الله لعمل ما يكون ذلك العمل. وعلى مقدار هذه الآثار الذي يوصله، ولذلك أجر المجاهدين في سبيل الله كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: فضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: الجهاد في سبيل الله. أيها الإخوان الكرام، في فضيلة الجهاد قال النبي الرحمة: فمن احترز فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بعهده فإن شبهه وليه ورأسه ومولاه في ميزانه يوم القيامة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: مثل المجاهدين في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يخبر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. أيها الإخوان الكرام، عقوبة ترك الجهاد في سبيل الله كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. أيها المجاهدون في سبيل الله، إلى كم نضرب وكم يوما نتحمل ظلم أعداء الإسلام والمسلمين، وكم يوما نحفظ رؤوسنا أمامهم. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. الآن نغزوهم ولا يغزوننا، نحن نقاتل ونسير ولا يسير علينا. وكم يوما نحن نرى أمامنا قتل أمهاتنا وإخواتنا وأولادنا الصبيين الذين ليس لهم ذنب إلا أنهم يؤمنون بالله ويصيحون بصوت عال: ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالمة أهلها، ربنا واجعلنا من لدنك وليا واجعلنا من لدنك نصيرا. ختاما، لا نملي على الإسلام والمسلمين لأن قوتنا متين ونصر الله مبين. اللهم وفقنا، اللهم آمين. اللهم تقبل نصر من الله فتح قريب.
وبشر المؤمنين